راديو تون، صوتك نغم. مساء الخير على مستمعي راديو تون في كل مكان. أنا نوال الشريف، هشارككم في كل حلقة معلومة مفيدة عن مجالات كتير في حياتنا ما تعرفوش عنها في برنامجنا كنت تعرفوا. معلومة النهاردة عن الجميل تشارلي تشابلن. يا ترى كنت تعرفوا إن هو دايما كان بيحس بالوحدة والحزن في حياته؟ ما تستغربوش، هو كان كوميدي بس مش دايما اللي بنشوفه على الشاشة بيبقى هو الحقيقة. لما كان في عز نجوميته ومكسر الدنيا والناس بس تتمنى تشوفه قدامها، كان تعيس في حياته. اتجوز مرتين وزواجه دايما بيفشل، واللي زود معاه حالة الحزن دي لما بدأ نوع الفن اللي بيقدمه اللي هو السينما الصامتة يختفي. فحس إنها نهاية العالم، لأن مفيش شغل ولا نجاح يصبره على حياته التعيسة دي، لحد ما قابل أونا أونيل، ممثلة مبتدئة، بنت كاتب أمريكي مشهور يوجين أونيل، وحبها وحبته برغم إنه كان أكبر منها ب29 سنة. هي كانت 21 سنة وهو كان 50 سنة، وأهلها طبعا رفضوا الجوازة دي رفض قاطع. هي اتحدتهم واتجوزته وهم قطعوها، وبدأت الصلة ترجع بينهم تاني لما أنجبت طفلها التاني. وبالمناسبة هي أنجبت 9 أبناء من تشابلن، وهو رحل عن الحياة بعد حوالي 27 سنة، وهي توفت بعده بأكتر من 10 سنين، وعمرها ما ندمت على جوازها منه. وده يأكد لنا إن دايما الدنيا فيها حاجة حلوة، وما نيأس مهما الدنيا ادتنا ظهرها، عشان يمكن أحلى أيام في عمرنا لسه ما عشناهاش. لو عاوزين تعرفوا سر وجود ال AI أو الذكاء الاصطناعي، استنوني الحلقة اللي جاية. كنتم مع نوال الشريف في برنامج كنت تعرفوا. راديو تون، صوتك نغم.